انا الاخوان بغيت نوريكم ملي ما تيكون عندك ما يدار كتجي الجرده ديال الحومه. الجرده ديال الحومه نعم سيدي كتلقاها دايرة بحال هكا. المهم هذا parc كبير، parc كبير تبارك الله مهلين فيه، فهمتي اخويا، ماشي بحال داكشي اللي عندنا، مهلين فيه ديال بصح. كيف ما كتشوفوا هنايا كاين بناية وسط منا الادارة ديال ال parc، المسائل فهمتي، اشارات المرور بالتخربيق. نعم سيدي، بالعساسه ديالها، بال sécurité ديالها، بالارشادات والتعليمات وما الى ذلك. فهمتيني نعم سيدي. وبيليكي بطبيعة الحال تكون بيليكي، ميمكنش تكون بالفلوس. so سيدي كتجي كترتاح مع راساتك، كتستجمم، كتستجمم نعم سيدي. parc vraiment كبير ديال بصح، غادي نكتشفوه بشوية بشوية. انا الاخوان جلسه هنايا، الناس تبارك الله مريحين، كيرتاحوا تيقصيو، جلسه ما شاء الله. ودابا غادي ندخلو نكتشفوا هذا المعقل هذا. بناية الحرية، يا سلام. Anyway. بلي ما طالقينش الماء، القضية هنايا ناشفة، ما طالقينش لينا الماء نعم سيدي. يمكن حيت دابا الشتا، يمكن حيت دابا الشتا. So المهم ما شاء الله جريدة بعقلها، فهمتي، مهلين فيها نعم سيدي. الشجرة هو مع الخريفة هو دابل. الصراحة الجو اليوم رائع ديال بصح، زوين بزاف. واخا انايا في امريكا راه القضية شوية مبردة، ولكن اليوم الحمد لله. اليوم ما شاء الرحمن، ما شاء الرحمن. هاد البلاصة هادي انا الصراحة كنتفكر خوتي المغاربة يجيو يعوموا هنايا يدخلوا لهاد الجريدة هادي نعم سيدي، وعيش ليا الحياة، جيب ليا الدراري الصغار والله ما كاين عاد تشلب يخبر الرب. انا الاخوان اللي بغى يهبط راه تيهبط ويشوف، يشوف شوية الدنيا، يشوف شوية الجمال الخلاب نعم سيدي. هاد السيد اللي جاي هو اللي مقابل هاد البلاصة هادي. تلاقيتو قبيلة، هضرنا شوية، بدا كيعاود ليا مسكين باغي مع من يهضر. شتي الاخوان، وصلت تبارك الله لهاد البلاصة هادي ما شاء الله، ما كنتش عارف بلا كاينه، ولكن ملي وصلت vraiment تصدمت، خصوصا مع هذا المنظر هذا. vraiment واحد المنظر غزال بزاف، وزعما ما شاء الله كرمني الله بهاد الجريدة ديال الحومه. والله الا كرامة من عند الله. voilà حنا وصلنا دابا للسفح. هو الصراحة ماشي سفح، كنت كنصحابني سفح، صدق ما سفح متلعبه هكاك. نعم سيدي، عاد كتجي كتلقى هنايا لتحت الامور عاوتاني باقي. ما شاء الرحمن، من المناظر التي تثلج الصدر نعم سيدي وتريح البال. اي والله يرحمنا.